هذا مسمن البنات ديال الغفلة ديال الزربه. كيف قلت لكم، كيف شفتوا، عندي العجين، شوية الزيت، شوية الملح، شوية السكر، وكنعجنها. كنعجنهاش مرخوفه، شوية قاصحة، وما كندلكها ما والو. كنديرها في بلاستيكه وكنخليها ترقاد. كنجي هنايا للبصله خضاريه. هنا عندي جهد كيلو ديال البصله، جهد كيلو ديال البصله محيده منها وحده، حبه وحده، وقطعتها هنايا رقيقه، وقطعتها حتى بداك الورق الخضر ديالها، يكون طري، يكون اللون ديالو ناصح وخضر، تكون طرية ديك البصله الخضاريه. وعندي هنايا المعدنوس والقزبر، نقيتهم ونشفتهم وقررتهم جهد قبطه قل واحد شوي، قبطه كاملة. داكشي على حسب القياس اللي غديروا ديال العجينة. هنا عندي التحميره، يعني الفلفل احمر، وعندي الكمون. اللي بغى يدير الحار يديرو، واللي بغى يدير البزار، واللي ما بغاش يديرهم ما يديرهمش. داكشي على حسب المستطاع، كل واحد وشنو كيبغي. هنا درت شوية ديال الزيت، جهد واحد 3 المعالق تاع الزيت، والملحه. ضروري البنات ما ديروا هاد العملية. كنشدوا هذوك البصله الخضاريه والربيع وكنعكهم مزيان، كنخدمهم بيدي باش العطريه والبصله كتطلق هذاك الماء ديالها، وكتدخل ديك العطريه في البصله والربيع، وكتولي نسمه وحده، ما كتبقاش ريحه البصله، كتولي الريحة والطالعه ديك العطريه كتفوه من البصله. هنا خديت هذيك العجين اللي رقدت، خليتها حتى ساليت البصله وساليت التكراد وساليت كلشي. والبصله غنديرها كيف كتلاحظوا البنات، ما غنطيبها ما غندير والو، درتها هنا بلا شحمه بلا حتى شي حاجة، واللي بغى يدير الشحمه معاها يديرها. انا درتها بلا شحمه، خفا زربا. خديت هنايا هذيك العجين، درتها كويرات كيف كتشوفوا، ودرت كويرات شوية كبار ماشي صغار. هنا راني كورتهم وخليتهم، غطيتهم وخليتهم. خديت هاد الزلافه درت فيها التحميره، يعني الفلفل الاحمر والزيت النباتي، الزيت العادي. خلطت هنايا مزيان، زدت شوية الكمون، كان خاصني شوية الكمون، زدت شوية الكمون، زدت شوية تاع الملح، وعاودت خلطت من جديد. هنا غناخد الكره الاولى اللي درت، غنبدا بالاولى ماشي بالاخرى، غنبدا بالاولى. كيف كتشوفوا ما غاداش نقطع الفيديو. بالنسبة للمبتدئات راه ساهل هاد المسمن، كيجي زوين وكيجي بنين وكيجي شهوة منه، يعني وجبة غداء ولا وجبة عشاء ساهله ماهله، دغيا كتوجد وكتشبع في هاد البرد مع بريري ديالها تا يا سلام. كيف كتشوفوا ودرت شوية قطعه ديال الزبدة، انا درتهم اختياري، اللي بغى يديرهم يديرهم، اللي ما بغاش ما يديرهمش، ليكم الاختيار. انا كانت عندي درت ديك الزبيده، هذيك الزبيده النباتية كيف كتشوفوا ها هي. وقد ما كانت العمارة كثيرة قد ما مزيان. انا هنايا خرجوا لي هاد العجين اللي درت 10 ديال الكويرات، 10 ديال المسمنات، غيجيو عامرين كبار شوية شباعيين. شفتوا العمارة كيفاش؟ غنبقى زربت شوية الفيديو باش ما نقطعش كيف كتشوفوا حتى نسالي هذوك المسمنات كلهم نساليهم، وغنخليهم شوية عاوتاني يطلقوا واحد شوية، وغنحط المقله تسخن مزيان وعاد نبدا. هانتوما كيف كتشوفوا البنات، ما غادي ندلكوا هاد العجينة، ما غديروا ما فيها لا خميره لا والو، فيها الملحة، شوية الملحة، شوية السكر، شوية تاع الزيت، شي 2 معلقات ولا 3 المعلقات على حسب العجين. وكنعجنها بشوية تاع الماء دافي صافي، وكنجمعها وكنديرها في بلاستيكه وكنخليها تطلق، ونبدا في الحشوه ديالي كنقردها بشوية بشوية. ساهله البنات، ما كتحتاج لا اختمار لا دليك لا حتى شي حاجة، دغيا كتوجد دغيا. هاد العجين هاد المطبخ يعني الطبخ في الكوزينة كيبغي الخاطر وما يبغيش يعني تزربي على الوجبة، تزربي عليها وتجي ماشي هي هذيك. اي حاجة بغيتي ديريها في الكوزينة كتبغي الخاطر باش كتجي اي حاجة طيبتيها كتجي على حقها وطريقه، كتجي بنينه، كتجي مطلوقه واخده حقها في كل شيء. وهنا كيف كتشوفوا البنات المبتدئات، هنايا هذه هي اخر كويره ديال المسمن، شفتوا داكشي جا حدو قدو، ومازال كون كانت العمارة اكثر كيجي احسن. وراه بلا طياب ولا حتى شي حاجة، البصله هكاك ما قال لا طيب لا تمحن. ولا وصلتوا حتى لهنايا كنتمنىكم ديروا j'aime وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، مع الاهل ديالكم ومع الحباب ديالكم والجيران ان شاء الله. ودائما الجديد ودائما الاقتصاد، وجبة خفيفة ظريفة ديال كل نهار، بلا محاين بلا ما نبقاو واقفين في الكوزينة بزاف ونضلوا في الكوزينة نضيعوا فيها الوقت بزاف. وهنايا كيف كتشوفوا راه المسمن ما كاينش اللي ما كيعرفش يصوبو، راه اي واحد والمبتدئين واللي عمرها ما دخلت الكوزينة راه ضروري غادا تتعلم، اليوم تخسروا غدا تصوبوا، وهذه هي الحياة. بغيت نشارك معكم هاد المسمن بالبصله الخضاريه، هذا هو وقتها، تستافدوا منها، فيها بزاف ديال المنافع، وبالاخص داك الورق الخضر ديالها راه حاولوا ما تلوحوش، راه كيجي بنين وكيجي زوين، كيدار في الكسكسو، في الحريره، في الرفيسه، في اي حاجة، في اي حاجة بغيتوها. شفتوا المسمن كيفاش جا غزال، جا من داكشي، غادي يعجبكم البنات والله حتى غادي يعجبكم. غير جربوا هاد المسمن راه كيجي زوين. وباقا نشارك معكم وصفات اخرين ديال المسمن وغادي يعجبوكم اكثر واكثر. عندي بزاف ديال الانواع ديال المسمن، المعمر، الخاوي، عندي بزاف ديال الانواع. ان شاء الله نشارك معكم كلشي، كلشي نشاركو معكم، نتقاسم معكم كاع داكشي اللي كنعرف نتقاسمو معكم. ايوا كنتمنى هاد الفيديو يعجبكم ونكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. والى فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة. وغير جربوه بعينيكم مغمضين راه غادي يعجبكم، كيجي بنين من داكشي.